عسلامة، مرحبا بكم في قناتي. إن شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. اللهم إني أبرأ من حولي ومن قوتي وألجأ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اليوم جيت ندير معكم طعام بيض كي تاع العراس، وندير معكم الصبه رجراج. تابعوني للكوزينه وان شاء الله الوصفات يعجبوكم. تفضلوا. كيما هضرنا tout à l'heure وقلنا حنديرو كسكسينا، نصليو على محمد ونبداو عليه الف صلاة والسلام. اخي قلت لكم هذا كسكسي يجيكم بنتو امنونيه تاع العراس، كل وحده تحب طيبو في العراس، ما كاش واحد يقول لكم ماشي بنين، impossible. الناس كل تقول لكم زيدونا. لا علينا، انا حبيت نديرو بالدجاج parce que هي je voulais faire انا المحور تاعنا تاع قسمطينه، محور تاعنا فيه اللحم والدجاج و viande hachée. Mais comme انا je vais faire un couscous pour deux personnes, alors je voulais pas، حبيت ندير لكم هذا façon عراس petite quantité. Bon، عندي كما قلت لكم هنا le poulet، عندي الفخذ هذا complet، c'est-à-dire عندنا le pilon هذايا ولاصق فيه الفخذ، تسمى la cuisse complète parce que c'est petit. وعندي هذا le blanc اللي وريت لكم كيفاش نقصوه pour avoir فخذ، d'accord. عندنا bien sûr بصل، عندي بصله كبيرة. هدايا اللفت râpé، يطلق واحد déjà يلبي البرمة، c'est-à-dire المرقه، ويطلق واحد البنه je vous dis pas. عندنا bien sûr حميصه، عندي ملح، فلفل كحل وقرفه، درت نص عود ها هي. Donc ماذا بيكم القرفه برك شلوها parce que des fois ما تجيش في بالنا، بصح تقدروا تصيبوا هنايا حيوانات غير مرئية. عندي اللفت bien sûr، وعندي هديه يعيطوا لها القليتشه، la dernière fois je me rappelle plus واش درت لكم بها، قلت لكم قليتشه، من بعد نوريها لكم. هذه هي. حنا كاين الجريوات ولا la courgette ولا، وهذه اسمها القريتشه. باش نقول لكم اسمها بلاصة واحدة اخرى je sais pas، كاين plusieurs، كاين هذا ال genre، كاين هكذا، كاين كبيرة، نتوما واش حبوا. دوكا نبداو. قبل ها هي جبت كوكوتي، قلت لكم je fais une petite cocotte. درت مغارف السمن، هاني درتها déjà لداخل. نزيد معاها زوج مغارف تاع زيت. ها نحلي تقرا واحد نحل، بسم الله يا ربي، وحده زوج. كي تجربوه تشوفوا البنه فكروني، واللي ذاقوه قبلنا ولا بالهم شنو هي. نحط البصل تاعنا، بسم الله، هكذا. نزيد حبتي تاع اللفت bien sûr، comme ça. غنحط الملح والفلفل الكحل والقرفه. Je mélange un peu، نخلطو مع بعضهم، ونجي نحط معاهم الدجاج، نجيب لهم فنيجل ماء. شوف ها غير شوية ماء ماشي حاجة. دوكا نحطها تتقلى مليح وما نعاود نولي لكم. Bon شوفوا انا رجعت les légumes، انا قصيتهم بالطول. Bon هنا كاين زوج حبات لفت parce que وحده رابيتها، وهادو ها هي هكذا. Bon je sais même pas، لا علينا، قصوهم si vous voulez décorer une assiette. Donc انا درتها pour décorer l'assiette ليكم نتوما، انا قادرة نقص نيجات parce que لينا ما عندنا حاجة. ولا القليشه كيف كيف تقدروا قصوها كيما حبيتو، c'est-à-dire تحبوا طوال قصار، on va prendre la même dimension, ça se peut. انا je trouve que هادية بزاف، ندير هذه. Bon شوفوا تاني هنا كي قطعت هذيك البلبوزه هذيك تاعها le rond، ها هي مدورة هذه، كي تحلوها en général دائما تسيبوا الزريعه، تحبوا تنحيوها، اللي يحب ياكلها بها يحب، اللي ما يحبش ينحي، انا نحيها. شوفوا هنا هاني قليتها برمتي مليح، vraiment تقلات، شوف هذاك البصل والقرفه. انا هنا حنجي نرمي الحميصه تاعي ونمرق، bien sûr مرقوا بالماء سخون. شوفوا انا en général دوك نوريلكم القدرة تاع الماء، ها هي وراهي، ها هي نعمرها للفم، نمرق بها واللي يقعد هو اللي من بعد نفور فوقه. ها هي نرمي الحميصه دوك نمرق البرمة تاعنا. هكذا نغطيو قسمه، نغطيو الطعام parce que la méthode اللي حندير لكم نقولوا نصمغوا الطعام، نصمغوا الطعام. On n'a pas besoin de mettre beaucoup de sauce. دوك تشوفوا. دوك انا نغلق عليها نخليها طيب ونتلاقاو من بعد. شوفوا وليت لكم للطعام. هو كلكم تعرفوا تفوروا الطعام، وحنا تفاهمنا وقلنا moi c'est des idées que je donne، c'est-à-dire انا نعطي une idée، نعطي افاده. كاين ناس تستفاد وكاين ناس ما تستفادش، وكل واحد يدير واش يخرج عليه. انا عندي طعام، حنا طعام en général نديرو ال fin، وكاين le plus fin فيهم كاع اللي نديروه مسفوف. كاين الناس اللي تفور المسفوف كي يعود fin الا كزلها، surtout كي نديرو له الماء وشرب، ولا surtout تاع برا. كاين تاع انا صرات لي تاع برا شمختو، je savais pas، ما جيت نعاود نحلو حتى وين، حتى une fois ma mère m'a dit ربي يرحمها قالت لي ما راجيك تولي تخافي من طعام، ما على بالكش كيف خفتيه ولا تقولي لك كزلي، ديري له الزيت هو الاول. هاني كيف شوفوا انا ناشف، ندير الزيت هو الاول. قالت لي حكيه بالزيت هو الاول هكذا، ومن بعد نشلو. Alors هكا vous évitez باللي الا كزلكم، vous serez sûrs باللي هذا الطعام مش حيلكز. نجيب لنا الماء. Bon شوفوا راني دهنتو. دوك نديرو تاني ملحوظة نقول لكم عليها. طعام اللي شيتوه من برا، par exemple ما تعرفوش نتوما شيتوه من برا، نشلوه باش نحيولو التخش تاعو ونصفيوه. بصح اذا الطعام تاعكم تاع الدار نتوما على بالكم بيه كيفاش داير، على بالك بلي ما تصيبيش الشعار ما تصيبيش، نشمخوه غير هنا ونديرو هكا بيدينا. هذه ملحوظة. دوك راني قلت لكم كل واحد يدير كيما يعرف. انا حنشلو ما على بالي بصح حنشلو. شوفوا راني عومته بالماء وقلت لكم نعرفوه، هاني صبت خشه هنا. هذا دوك نصفيه هنايا ونخليه يشرب. Bon جينا pour notre gâteau اللي قلت لكم moi je l'adore، ووقت وجاب كنا دائما نديروه في الصيف وكاع. انا حبيت نديره لكم parce que درت la confiture d'abricot، alors قلت نديرو بها. كاين شي بلايص يعيطولو صبا رشراش، moi je parle de عنابه يعيطولو صبا رشراش، وحنا في قسنطينه كنا نعيطولو بساط الريح. دوكا كل واحد واش يسمي، دوك كي تشوفوه تعرفوه. C'est des ingrédients très très faciles en plus، تلقاوهم دائما في الدار، c'est-à-dire ماشي en rupture، يعني نسحقو du glaçage ولا non، très facile. وحاجه اخرى، بكري على بالك كانوا بكري يديروا كان يجيهم يابس كيما كانوا يديروا لنا la tarte، كان la tarte ب la confiture اللي من بعد نديروا لها من الفوق هكا كي الخطوط ونجي قفة. كانوا يديروا presque تجي شوية، يجي شوية خشين ويابس. هذا يمكن نقول لكم fondant تحطوه في فمكم يذوب. عندي 4 عظمات 4 œufs درت فيهم ال zeste. دوك نقول لكم علاه بديت نحكي لكم على ال zeste. عندي كاس، انا شوفوا مانيش ما نخدم بهذا، ما نخدم بكاس شوية كبير، بصح قلت معليش ندير لكم بالكيسان اللي كنت تخدموا بهم كاع. عندي كاس زيت، كاس سكر، وعندي هنا 3 كيسان فرينه، عندي قرصة ملح، وعندي la vanille، وعندي un paquet et demi تاع la levure chimique. Bien sûr نسحقوا de la confiture. Alors un verre de sucre، un verre d'huile، 3 verres تاع farine، vanille، du sel. عندنا 4 œufs درت فيهم ال zeste. علاه درت ال zeste بديت هو الاول؟ Parce que انا la confiture نحب كي نحرحرها ندير لها شوية قارص، نحب ديك هكا تجيكم قروصيه زين بنينه. راني بديت نريق. Bon وحاجه اخرى، انا هي la mesure تقول une mesure تاع السكر، انا مانيش حنديرها، je trouve que c'est beaucoup مع la confiture، alors جينا سوا سوا. هذه تحبوا تخدموها بيديكم، تحبوا ديروا بال batteur، انا مش حابة ندير يدي اليوم جاتني. Alors حندير déjà la vanille تاعي، درت العظمات 4 la vanille، حنزيد شوية zeste malgré درت، بصح هذا نزيد بنين le goût تاع le zeste bien sûr. تعرفوا à un moment donné كنت ندير في الكاطو هذايا دائما كي نديرو نغني فيه دائما دائما، c'est incroyable، je peux pas. كنت كيفاش la recette ونغني لهم، mais كنت نغنيها في un moment نفكركم فيه. دوكا on va battre les œufs تاعنا. انا قبل نكسرهم شوية هكا، ومن بعد نرمي هذا السكر. قلت لكم la moitié، انا مانيش حنديرو complet، ها خليته وانتوما دبروا راسكم. ايه نعطيكم précision واحدة اخرى sur le plateau، دهنتو بالسمن، عندي 30 sur 30. لا كبرتو الكاس كبروا السنيوه، واذا صغرتو صغروه، يعني ما يجيش عالي، يجي مليح هكا تحلي فمكم تاكلوه، ماشي نحلو فم من دابس. دوك ندرب انا العظمات ونوري لكم ونولي لكم. Pardon. شوفوا انا ضربت ماشي pour blanchir، باش يذوب لي السكر، هذا مكان. دوكا نكمل و même temps نزيد الزيت كيما نديرو المايونيز ولا نخلط. Bon شحال نزيد الفرينة ونزيد معاها paquet هذه عبالكم هايلة. À un moment donné خي انقطعت نواره، ومن بعد انا سيت هذه هايلة، y a pas différence، بالك شاني mille fois خير منها. هذه je crois c'est les mêmes اللي يخدموا ال flan هذاك، جاب لي ربي. ندير un paquet complet، ندير معاه la moitié هكا. Bon je mélange باك شوية ونولي لكم. Alors شوفوا راني حطيت البلاطو، ها هو لميتها وتجي هكا légèrement liquide. انا كي نديرها ما نديرش complet، نخلي منها طرف نسحقو. D'habitude نديرها جارية plus que ça، راني غير ما حبيتش parce que تولي تتفتت هكذا. نخلي شوية pour le décor ونمشيوها. هذه لا ما حبتش تمشي لكم ديروا شوية زيت هاك في يديكم ولا un peu d'eau. Bon انا هاو شوية زيت اللي قعد لي تاع شوية صافي باش ما تلصقش برك نمشيوها. هذا مكان هي ما نكذبش عليكم de préférence ما خير، انا مانيش حابة هاك. تشوفوها هي تجي vraiment هابطة، بصح مع un paquet et demi ça suffit largement. نقرصها ونوليكم. Alors شوفوا هاني قرصتها كاع السنيوه. نجيب la confiture تاعنا نصب، تحبوا ديروا بزاف ديروا، انا ما نحبش. هكذا ونمشيوها، ما تلحقوهاش برك les rebords باش ما تدخلكمش لداخل وتلصق وراكو تعرفوا يتحرق لكم la confiture. Étalez bien. Bon نجيو هنا هذيك العجينة اللي خلينا دوك هذه on peut pas la râper bien sûr. بكري كانوا يحلوها ويديروا خطوط، تحبوا ديروا خطوط ولا on va la râper، لازم نزيدوا لها شوية فرينه ونلم عجينتي حتى تولي لي عجينه حاكمه روحها هكذا. وبعد نوريكم واحد l'astuce هنايا هايلة جاتني c'était une idée في واحد الحاجة كنا نديروها منها ولات تجيني شابه. نلم بيدي. Alors شوفوا انا نجي واش قلت لكم astuce باش ما كي نرابيو ما تلصقش. En général يرابيو direct، انا ما نحبش parce que تجي فيها حاجة بزاف وحاجه شوية. Moi je râpe et je fais un peu de farine, je mélange et je râpe هكذا كما كنا نديرو قريتليه، يقولوا لها مقارون لعمه ولا الفداوج تاع الدار، vermicelle تاع الدار. On fait presque la même chose باش ما تلصقش، ومن بعد نصفيها. Bon شوفوا هاني j'ai râpé، غير درت لها شوية فرينه، قاعدوا شوفوا محبحبين كل وحده وحدها ما يتلاصقوش. دوك نقدر ندردرهم. وانا هذا ce gâteau عندي une amie à moi مهديه، امها تاتا فاطمة تموت عليه. Alors نديرو en général نديرو ليها plus، وانا نخلي حبات parce que انا ما عنديش شكون ياكلو. Alors je le fais avec plaisir et je sais qu'elle adore. Alors نديرو دوكا نصبو هذا هكذا ونديرو هكا، c'est plus facile que de râper sur من بعد تجيك جهة فيها جهة ما فيهاش. انا كنت نقول لكم دائما كي نغني c'était quand je fais ça تجيني دائما الغنايه اللي تفكرت عليها قلتها لكم تاع جاب لي ربي، نسيت المغنية واسمها ماشي صباح، نسيت comment s'appelle، صالحه وقيله، اللي كانت تغني صوبا راش راش ما عنده سحابه خويا ما جاش نارو لهابه. Ça me rappelle cette chanson, je sais pas pourquoi. Mais en général, عبالكم quand on fait des gâteaux ولا avec de la bonne humeur تجيكم دايما حاجة بنينه، حتى كون ما فيها لا لحم لا والو تجي بنينه. Faut cuisiner avec de la bonne humeur, pourquoi pas. كي نديروها avec de bon cœur. Bon هنايا notre gâteau رانا كملنا له فرشتو هذا. دوك ندخلو الكوشة طيبوه، خليوه يبرد ونقصو وتشوفوه في طابله التقديم. واعتذر على رداءة صوتي. الغناء. Alors نتلاقاو في طاولة التقديم. À tout à l'heure. هنا راني نحيت الدجاج، دوك نرمي les légumes تاوعي. الدجاج غطيوه باش يقعد لكم سخون. من بعد نوري لكم كيفاش نسمغوا الطعام ونشوفوا في طاولة التقديم. À tout à l'heure. Bon شوفوا طابت المرقه، نحيت الدجاج، طابت الخضرة. حنجيو نفهموا على نسمغوا الطعام. C'est quoi؟ خليت القدرة تاعي تركح شوية un moment، كي دير لي هذيك la couche تاع ليدام هي نجي نرفدها هكذا، la couche تاع ليدام فوقاني. و même ديتو شوية مرقه معليش هكذا هي باينة. شوفوا ها هي غير ليدام. نزيدو bon مانيش حابة نطول عليكم، دوك نرفد ونولي لكم. هاني شوفوا ديت هذاك، نزيد له هنا شوية سمن، نقص شوية، ها هي هكذا نحرك حتى يذوب مادامها سخونة. نزيد شوية قرفه هكذا، je mélange حتى يذوب السمنة. شوفوا ونجي هنا شوية مزهر، غير شوية، ها هي لا مقطر ولا يجيكم مقاطع، ما ديروش بزاف، نديرو نشمها مليح، نطلع شوية. ودوك هذه نديرها لكم في الطعام وتشوفوا كيفاش نسموه طعامنا. Alors راني جيت شوفوا راني نحيتو، شوفوا الدخان كيف راهو طاير. نجيب هذاك تاعنا اللي قلنا نسمغو به طعامنا هكذا، واذا قعد لكم شوية ما تكثروش هنا، مسو شوف نرميوه في البرمة ولا في la cocotte ولا في الطنجره، كل واحد باش يسميها، و mélanger parce que سخون. Je voulais pas mettre ma main هكذا، خليه يشرب شوية، نوريه لكم في طاولة التقديم. À tout de suite. Alors هاو طعامنا اللي وجدناه طايب كما راكم تشوفوا، درناه تاع مجامع، طعام يحب المجامع. هذاك الصبه رشرة تاعنا ولا بساط الريح، ان شاء الله يا ربي تجربوهم ويعجبوكم. Bon معنا رايب شمعة املكم toujours، ان شاء الله يا ربي تجربوه. نلتقي في وصفات اخرى ان شاء الله يا ربي يكون افدتكم ولو القليل. ما تنسوناش des j'aime، des commentaires، partagez la vidéo. À très très bientôt في وصفات اخرى. في امان الله.